ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم جميعا أعزائي المتابعين، وأتمنى لكم بداية ويك سعيدة وجميلة على الجميع إن شاء الله. أولا أود أن أشكر أخي العزيز الأستاذ عبد الله الحوطي على تفانيه في تقديم المحاضرة السابقة للأسبوع الماضي، والتي كانت عن ال MRI Image Contrast and Image Artifacts. طبعا المحاضرة كانت جدا جميلة ومفيدة للجميع، وأسأل الله أن يجعلها في ميزان حسناته. والشكر أيضا موصول للقائمين على هذه المنظمة من متطوعين ومتطوعات، وأسأل الله لهم التوفيق في حياتهم العلمية والعملية. Today we're gonna go over the 8th online lecture, which is gonna be all about the magnetic resonance contrast agents by Abdulmajeed Alotaibi. Before we kick off, I would like to talk a little bit about the history of MRI contrast media. طبعا الكونتراست agents عبارة عن مجموعة من وسائط التباين التي تحتوي على مادة كيميائية مصدرها الطبيعة وتسمى جادولينيوم. طبعا السبب الرئيسي من استخدامها في تصوير الرنين المغناطيسي هو visualization of internal body structures، وأول مستكشف لها كان العالم البريطاني بول لوربر وفريقه الطبي. ننتقل لل second slide تتكلم عن ال early days in which the MRI contrast was shown on the market. طبعا it was recognized for many features. the first one إنها non-ionizing. second one إنها safe يعني non-invasive. الثالث إنها excellent وتعطي excellent soft tissue contrast ولا يوجد أي pony artifacts تصدر من هذه الكونتراست مقارنة ببعض الكونتراست ميدياز اللي نستخدمها غالبا في الكمبيوتر توموغرافي. فكلنا نعلم بأن الرنين المغناطيسي يتطور بشكل ملحوظ وسريع، فلذلك قرر أغلب الباحثون والكيميائيون إصدار موافقة لاستخدام أول كونتراست ميديا أعتقد في عام 1988، يعني قبل 28 عام، وكانت تعرف باسم الماغنيفست. طبعا الماغنيفست تستخدم حاليا كليفر كونتراست ايجنت in many US clinical facilities. ننتقل معا إلى الكونتراست ايجنت كرايتيريا. طبعا الفيرست وان قدرتها على تغيير العوامل أو البارامترز المسؤولة عن ال MRI imaging contrast مثل TR shortening، T1 relaxation، وأيضا يجب أن تتمتع بتركيز عالي يساعدنا على lightening or enhancing the region of interest. والشرط الثالث وهو أن يكون وقت إزالتها من الجسم معقول ولا تترسب فيه أو تستغرق وقت طويل فيه. رابعا أن يكون معدل التوكسيسيتي اللي هو معدل السمية فيها منخفض بقدر المستطاع. وأخيرا أن تكون مدة تخزينها معقولة وفترة صلاحيتها أطول. ننتقل إلى أنواع الكونتراست الرئيسية، فهم اثنان: positive contrast agent وغالبا تكون paramagnetic which is slightly affected by the static magnetic attraction or the gradient magnetic changing. أيضا يمتاز هذا النوع بتأثيره على T1 and T2 lightning. بالإضافة إلى ذلك هذا النوع خصيصا يقلل من تأثير T1 relaxation، وتظهر لنا في صور رنين باللون الأبيض أو الهايبر intense on T1 sequences، وهي ما يستخدم غالبا في فحوصات الرنين. In this slide we will be discussing the negative contrast agent، وهو النوع الثاني من contrast agents، ويمتاز بأنه super magnetic and can be easily affected by the magnet، وأيضا لديه القدرة على shortening T2 and T2 star unlike the positive one. وتظهر لنا hypo intense في صورة رنين أي dark. في هذا السلايد نستعرض معكم أسماء الكونتراست ايجنتس، وتندرج تحتها ثلاثة أنواع من التسمية، وهي الكيميكال نيم، generic name and brand name. chemical name مثل ما نشوف بسكرين طويلة جدا وتحتوي على أسماء العناصر الكيميائية المكونة للكونتراست ايجنت، فلا يتم استخدامه في الكلينيكال سايتس. بينما الجينيريك نيم مثل ما نرى في السكرين فهي أقصر من الكيميكال نيم وتستخدم فقط في المصانع بغرض توزيعها وترتيبها حسب التركيز ونوع المادة المستخدمة. النوع الثالث من الأسماء وهو البراند نيم، وهو ما يتم استخدامه للتسويق عن طريق المانيفاكتشرر
أو المصانع وفي المستشفيات يكون أهم اسم من هذه الأسماء هو البراند نيم، مثل ماغنيفيس، مثل مالتوي هانز، مثل دوتاريم، أبلافار إلى آخره. أما بما يتعلق بالدوز أماونت فهي تعتمد اعتماد كلي على وزن المريض، فلكل كيلوغرام نحقن 0.2 ml. فلو نفترض بأن حجم المريض 60 كيلوغرام فبالإمكان حساب الجرعة بالطريقة التالية: 60 كيلوغرام تكون divided by 10 يعطينا 6، والماكسيمم دوز تكون 0.2 مثلا مليلتر divided by 10 تعطينا 2. فالجيفن دوز يكون كمحصلة نهائية 6 times 2 equals 12 ml. 12 ml هذه الجرعة التي تعطى للمريض اللي حجمه 60 كيلوغرام. سلايد نستعرض معاكم ال contraindications and precautions before injecting the patient with contrast media، وهي كالتالي: الأنيميا أو sickle cells، impaired renal functions، renal failure، seizure، repeated procedures، pregnancy، nursing mothers، pediatric patients and nephrogenic systematic fibrosis. فهذه جميع precautions اللي لابد أن نضعها بالحسبان أو نصب الأعين قبل injecting the patient with the contrast. في هذا ال PPS نستعرض معكم متابعينا نبذة عن النفروجينيك سيستماتيك فايبروسيس، وهو أحد الكونتراست contraindications، وتم ملاحظتها فقط في المرضى الذين يعانون من الأكيوت or chronic severe renal dysfunction، والGFR أقل من 30 ml per minute. فهنا بعض الريكومنديشنز التي يجب علينا كمتخصصين في الرنين المغناطيسي أن نضعها نصب الأعين أيضا لسلامة المريض. أولا نتأكد بأن المريض قام بعمل البلود وورك وتم التأكيد على معدل الGFR لمدة لا تزيد عن 6 أسابيع، مع التأكد من أمراض الكلى وعمر المريض وضغط الدم والسكري وأمراض الكبد بأنواعها. بينما هذا ال PPS يعرض لنا كيفية ظهور الكونتراست ميديا في صور الأشعة. طبعا هذه عبارة عن pathological condition in different MRI sequences. بينما هذا السلايد ينبهنا على common contrast media side effects or complications، والتي من الممكن أن يواجهها المريض بعد الحقن، مع ذكر نسب حدوثها مثل الهيديك، localized coldness، nausea، numbness، dizziness. طبعا لكل side effects من هذه الأنواع نسبة معينة، مثل أعلى شيء الهيديك وأقل شيء عندنا هنا الديزنس. ماذا نفعل لو كان لدينا مريض لديه chronic kidney disease أو لديه GFR أقل من 30 ml؟ أولا نحاول استخدام modality بديل إن أمكن. ثانيا نقوم بعمل informed consent يوقعها المريض أو وليه. ثالثا استخدام دوز أقل بقدر المستطاع. رابعا التأكيد على قسم الكلى بعمل hemodialysis treatment بأسرع وقت ممكن. هنا متابعينا الأعزاء تنتهي تغطيتنا لهذا اليوم، ونسعد باستقبال جميع الأسئلة والاستفسارات والاقتراحات عن طريق إيميل المنظمة السعودية للتصوير المقطعي الموجود أمامكم في الشاشة، وبإمكانكم متابعتنا على منصاتنا الإعلامية في تويتر، فيسبوك، سناب شات واليوتيوب. وشكرا جزيلا للمشاهدة.